اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم إني أسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفيه وتمده بالصحة والعافية. اللهم لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك إنك على كل شيء قدير. رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم ألبسه ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بكل اسم لك أن تشفيه اللهم اشفه اللهم آمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي لا إله إلا هو وهو للحمد أهل وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل